السبب الوحيد اللي خلاك تدخل لهاد la vidéo هو انك بغيتي تدوز من A ل B. شكون هو A وشكون هو B؟ A هو الموظف، A هو ال salarié، A هو ال fonctionnaire. Donc الا كنتي خدام مع الدوله، راه واحد ال système، واحد الجهة هي اللي كتخلصك مقابل المجهود، مقابل الوقت اللي كتفورنيه في داك ال système. الا كنتي خدام مع ال privé، الشركه، ال patron، مول الشيء هو اللي كيخلصك مقابل المجهود، مقابل التعب اللي كتقضيه في داك الشركه. Donc هذا هو A. B هو الانسان المستقل، الانسان اللي كيدير واحد المجهود شخصي وكيتخلص عليه هو، ما كاين حتى شي طرف ثاني. B يقدر يكون عنده واحد الناس خدامين معاه، ولكن هو المسؤول رقم واحد. B هو الانسان اللي كيفيق وقت ما بغى plus ou moins، هو الانسان اللي متحكم في ذاته plus ou moins، هو الانسان اللي vraiment متحكم على ال projet الصغير ديالو. يقدر يكون مول محلابه، يقدر يكون مول الزريعه، واحد الشركة ديال الحوايج، freelancer، YouTuber، يقدر يكون influenceur، peu importe. B هو الانسان المستقل اللي عنده واحد الخلصة كتجيه ولكن بالتعب ديالو، محامي، dentiste، خدمة مستقله، ça marche. Donc انت اللي كتشوف هاد la vidéo بغيتي تدوز من A ل B. شنو قلنا في الفيديو القديم؟ اكبر خطا كيرتكبوه الناس، كيبدا يقول لك انايا salarié، انايا عندي واحد ال salaire، donc شنو خاصني ندير؟ خاصني ندوز directement الاستثمار، directement خاصني نعرف كيفاش انايا الفلوس ديالي نحطها في واحد البلاصة وتستثمر. Non خويا العزيز، ماشي هكا. كيفاش لكم ندوزو من A ل D؟ شرحت لكم بان كاين واحد ال processus سميتو A B C D. D هو المستثمر، C في حد ذاته هو رجل الاعمال اللي عنده شركة كبيرة وهي اللي كتخدم عليه. B اللي دابا انا غنشرح لكم هو الانسان المستقل اللي هو كيخدم، الا ما خدمتيش ما غتخلص، الا خدمتي كتخلص، ولكن انت المستفيد الاكبر. و A هو الانسان اللي خدام في واحد الشركه، اللي خدام في واحد ال système، وداك ال système هو اللي كيخلصو. شكون هو ال salarié؟ ال salarié هو واحد الانسان خدام في واحد الشركه، كيعطيهم واحد التعب، كيعطيهم واحد المجهود، كيعطيهم واحد الوقت. انايا كنعرق في هذه الشركه، انا كنحط دم جوبي في هذه الشركه، انايا كنسهر وكنضحي بوالديا وكنضحي بوقتي وكنضحي بولادي باش انا كنمشي وكندير واحد الخدمه. في المقابل système، جهة منظمة كتعطيني فلوس، تقدر تكون داك منظمة étatique ديال الدوله، privé. Donc اغلبية ديال الناس اللي كتلقاه خدام centre d'appel، بيتزا، طبيب، استاذ، شنو كيدير؟ كيقول لي عقلو بان هاد الفلوس اللي عندي ما كافيانيش. انا كنشد 7000 درهم، 8000 درهم، 10000 درهم، 12000 درهم، 4000 درهم، 3000 درهم، انا ك débutant، كيفاش يمكن لي نزيد من الفرص اني انايا نولي نشد اكثر؟ اكبر خطا كيفكروا فيه اغلبية ديال الناس هو انه يكبر وسط الشركه، هو انه يكبر في ال processus ديال الشركه. خويا العزيز، الشركة اللي كنبداو فيها ما كنكبروش فيها، ولا كنتي غتكبر فيها غادي يجرجروك، غادي يمصوا لك دمك باش تكبر، باش يعطيوك واحد الطق. كنت هي كدير مجهود كبير في الخدمة وكتبدا تكبر وسط الشركه. Non خويا العزيز، ماشي هكا. هذا processus اخر. كيفاش انا نكبر وسط الشركه؟ حنا ما كنكبروش وسط الشركه، حنا كناخذوا l'expertise، كناخذوا les contacts، كناخذوا المعرفة ديالنا، كنطوروا راسنا وكنطوروا راسنا ailleurs، نمشيو لشركة منافسه هي اللي كتعطينا قيمتنا. علاش؟ قيمتك تعطى لك بالقيمة السوقيه، شحال ديال الناس كيهضروا عليك. كلشي كيعرف الكره، ياك؟ مبابي، قيمة مبابي كاينه قيمته حيت باغا ليفربول، باغاها البارسا وباغاها الريال، قيمته كطلع. كون حتى شي لاعب مسوق ليه، حتى شي فرقه ما مسوقه ليه، قيمته ما كتكونش، قيمته كتكون zéro. القيمة ديالك انت راه ماشي وسط الشركه، القيمة ديالك في الطلب. كان ال patron عارف بانه حمزة وان لبنى باغا هذيك الشركة وباغا هذيك الشركه، ال patron غادي يجي عندك، غادي يفرع الباب، لبنى كي دايرة؟ بخير؟ كي داير الوالده؟ مضرات وخصها تمشي للحج. مصطفى شنو كاين؟ مالك؟ باغي يزيدك، باغي يشدك. حيدوا لي هاد العقلية ديال انكم تكبروا وسط الشركه، ما كايناش، هضره خاوي. اللي يقول لكم كبروا وسط الشركة باغي يتفلى عليكم. هذا رقم واحد. كنعطيكم سيادنا عقليات، خرافات اللي نتوما غادي تحيدوهم من عقلكم. ما يمكنش لك انت تقل بالماضي وتتفرج في هاد la vidéo. ثاني حاجه، وبغيتكم تركزوا مع هاد الجملة مزيان، الا كنتي كتسنى ال salaire، عرف راسك ال salaire une fois غتشد والدين بابا غادي تخسرو. الا كنتي ما كتسناش ال salaire، ما مسوقش لل salaire، عرف بان ال salaire ديالك راه انت قادر تتحكم فيه. كاين جوج الانواع ديال الناس كيشوفوا الفلوس، كاين واحد الانسان كيشوفها بعينيه، كاين واحد الانسان كيشوفها بعقله. اللي كيشوفها بعينيه، donc هاد الانسان كيبدا يقول ناري ملي غنشد الفلوس غندير هادي وغندير هادي وغنشري هادي، donc كيشوف الفلوس plus ou moins باحاسيسه. القانون ديال la gestion financière في حد ذاته و le contrôle و le management financier هو ان الفلوس خصني نشوفها بعقلي، نعرف راسي مزيان بان هذا ال salaire اللي كيجيني راه ماشي salaire ديال الاستمتاع، ماشي salaire ديال الدوره، ماشي salaire ديال السفر، هو salaire ديال انني نعرف نوظفو باش ندوز من A ل B، من B ل C، من C ل D. Donc ال salaire في حد ذاته ما خصكش تشوفه بعينك، تشوفه بعقلك. ثالث حاجة واخطر حاجة انا كنسمعها ديما بشكل يومي هو ان الفلوس، اغلبية ديال الناس كيسحاب ليهم الا خباوها راه غتولد. الفلوس الا خبيتها في الجليجه راه غتكثر، ولا قلت للوالده، الوالدة هاكي واحد المليون وخبيها ليا الوالدة في ديك الرزمه ديالك، نضرب واحد العامين 3 سنين، نقول الوالدة اري ديك البركه، وغتجبد الوالدة داك لا خويا العزيز، قيمة داك المليون طاحت. مليون في ديك الوقت كانت غتجيب لك واحد 600 بلاطو ديال البيض. سير معايا، ديك الوقت اللي انت عطيتي الوالدة ديالك فلوس، الوقت اللي غترد داك المليون غتمشي عند مول البيض يقول لك خويا يلاه جابت لك 500، غتقول لي فين هو داك 100 بلاطو الاخر؟ يقول لك خويا قيمة الفلوس طاحت. Donc خويا الفلوس ما كتخباش. كتسمع ب l'inflation، كتسمعوا سيدنا بالتضخم، راه هو هذا التضخم. وكانت الفلوس كتخبى كاع ما تطبع، donc الفلوس كتطبع، ما تبقاوش تخبي الفلوس، الفلوس ما كتخباش. انا عندي 3 دراهم، 3 دراهم غتجيب ليا خبزه، فرماجه، كاس ديال اتاي. الا هاد 3 دراهم اللي عندي ديال دابا خبيت عليها 3 دراهم اليوم، شريت خبزه ودرهم ونص، خبيت وخبيت ديال غدا وخبيت وخبيت، وعند بالي مطور، قلت حكا حتى تضرب واحد العامين ونجبد هاد الفلوس، نجبد هاد الفلوس، نمشي عند الحانوت تقول لي عاوتاني عطيني خبزه. ملي نعطي 3 دراهم كتخربق، هاد 3 دراهم يلاه جابت لك كاس ديال اتاي، يلاه جابت لك دكه. بغيتي خبيز، بغيتي فريميجه، سير اخويا جيب لي واحد 3 دراهم اخرى ديال اتاي. donc فلوس قيمتها كطيح. دوزت لكم message indirect بان الفلوس ما خصكمش تخبيوها، فلوس ما كتخباش، الفلوس كتستثمر. ماشي استثمار ديال خونا اللي في رقم D، لا، استثمار ديال A هو الاستثمار في العلم، المعرفه، هو الاستثمار في انني انا خصني نقرا. نتايا راس مالك شنو هو؟ هو داك القراية اللي كنت قريتي داك 12 عام، القراية اللي قريتي داك 10 سنين، القراية اللي قريتي في ال supérieur 5 سنين من مور الباك، هذيك هي راس مالك. ملي وليتي انت كتمشي لواحد الشركة وكتاخذ الفلوس من ديك الشركه، ديك الفلوس خاص une fois تشدها، المواد الاساسيه، الا كنت كاري ماشي ساكن مع الدار، transport، ما نحط الاساسيات على النص اللي غنبقى نشوف فيه بحال هكا. الا شريت قميجه شنو غتزيدني؟ شريت صباط شنو غادي يزيدني؟ ريحه شنو غتزيد؟ ولكن شنو هي اهم حاجة اللي انا خصني نستثمر فيها وغتنفعني من القدام؟ انا في الشركة كنشوف بانه ما نقدرش نهضر بزاف، لساني ما مطلوق، la présence ديالي، الوقفة ديالي، ملي كنشوف واحد الناس كنترحب، غادي يمشي يستثمر في ذاته انه يتريني شويه، يتمشى شويه، غادي يمشي يدخل واحد ال centre ديال les langues، كاين اللي غيتعلم البيع. donc le message اللي غادي نقول لك، هذوك الفلوس اللي كتكون عندك في الاول ماشي ديال التخبيه، كتستثمرهم في ذاتك. كتستغل مثلا 300 درهم، 400 درهم، 500 درهم، 1000 درهم، كتستثمر به في نفسك، كتجمع فلوس، كتشري PC، كدير احسن fibre optique، احسن ويفي في الدار، واحد البليس في الدار، وكتبقى تخدم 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 مع سيدي وتطور راسك. كاينه واحد la formation برا، بلاتي بلاتي، انا ما عندي ما ندير formation برا. كاين عندي يوتيوب، كاين monsieur البارادوكس، سفر زاوي، كاين الناس كيشرحوا، تبارك الله المعلومة كاينه. شنو غادي ندير؟ غادي نريح وغادي نقرا. بغيت نتعلم كيفاش نبيع، بغيت نتعلم كيفاش نوقف، بغيت نتعلم كيفاش surmonter les croyances، بغيت بلاتي. donc انا دابا وليت واجد، donc انا دابا وليت capable انني ندير جوج ديال الحوايج. معاش كنخرج من الخدمه؟ عباد الله، الا كنتي jeune، الا كنتي باقي صغير، وبعد من الليل، الله يرحم لك الوالدين. كنتي باقي صغير، بعد من شي حاجة سميتها الليل، غادي يخرج لك على حياتك. ما تخدموش الليل اللي كنتو الله بادين. واحد اللي خصو يخدم الليل هو واحد الانسان مزوج ووالد وعنده واحد الانسانة كتربي ليه وليداتو. غادي نضحي بكل شيء، نضحي بالتعب، نضحي بالهرمونات، وجعلنا الليل سباتا، نضحي بكل شيء سبب وليداتي، سبب واحد الانسان داير فيها الثقة تربي ولادي. ولكن انت يلاه بادي النهار اخويا العزيز، خصك تفيق الصباح. وحد ما الخدمة غتلقاك بكري، احسن نعمه هي الخدمة اللي غتلقاك مع 3:30، 4. الله كيف ما كانت والدين بابا ديك الخدمه، ها هو خارج مع 8 الصباح، خارج كيقول لك ما تهضروش معايا، programmé على المخده، كيمشي المخدة كيحط راسو عليها، كيفيق مع 5، كيفيق مدقدق، والنعاس ديال الليل ما يعاودوش النهار. انا كنهضر على les jeunes. كتفيق خويا مع 4 ديال العشيه، عارف راسك انت خدام بالليل مثلا مع 12، كتقول هاد 5 السوايع عندي شنو غادي، كتبقى limité، كتبقى مزير، تقدر تسافر، ما تقدر دير هادي، ما تقدر دير هادي. شنو تقول لي؟ تقول لي نخدم بالليل، نخدم، ما غتقدرش. باش انت يا روبو؟ ما يمكنش اصاحبي. الهضرة هادي والله ما يقول لكم شي واحد، ولكن قال لكم شي واحد تيقوا به حتى هو. الا كنتي باقي صغير قاعد من الليل نهار. انا يا خويا خدام في خدمة كتعطيني 3000 درهم ماشي عيب، 4000 درهم ماشي عيب، كتعطيني 3000 درهم. donc هي شافت ان قيمتي تساوي 3000 درهم، هي شافت بان قيمتي تساوي 3000 درهم، هي شافت بان قيمتي تساوي 4000 درهم، هما شافوا بان قيمتي تساوي 5000 درهم، ولكن انا لا، انا غادي نزيد نبين لهم بان قيمتي اكثر. ملي غادي نرجع في العشية مع 4، قرا، نتعلم، ما ترجعش للدار directement من الخدمه، سير ال centre، من الخدمة PC ديالك القهوه، سير قرا، ال casque ديالك، تعلم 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 تعلم. ما غادي فين تضرب شهرين، 3 شهور، 4 شهور، تلقى راسك قيمتك، تعلمتي بزاف ديال الحوايج. ديك الساعة شنو غادي دير؟ هتشد l'expertise ديال الخدمة اللي هما قالوا لك 3000 درهم، 4000 درهم، وغتزيد على هذوك les diplômes جداد اللي تعلمتي ودوك الافكار جداد اللي تعلمتي، la présence ديالك، القوالب اللي تعلمتي في le marché، وغتمشي لشركات اخرين. واخا انت راك خدام، غتمشي لشركات اخرين، entretien عادي في ال poste فلان فلان، ولكن ديك الساعة خوتنا غيتعاملوا معاك واحد التعامل اخر. عندك التجربة ديال المنافسين ديالهم هما، شخص واحد ال charisme، عندك واحد ال potentiel، تبان لهم بانك انت جيعان وعارف شنو كدير وعارف شنو كتقول وقاري وفاهم بزاف ديال الحوايج. automatiquement غدوز من 3000 درهم ل 5000 درهم او من 4000 درهم ل 7000 درهم، وغادي يبقى لك نفس ال programme، كتخرج مع 4 ونص، تخرج مع 4 ونص، ذلك غتعاود تقلب عرفتي نفس اللعبه. خدام معاهم واحد 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور، غتزيد تطور راسك. هذه هي اللعبة الصحيحة اللي الاغلبية ديال الناس ما كيفهموهاش. donc سيادنا، هذا واحد الشق اللي متعلق بانني انا غادي نزيد نقرا وخاصني نستثمر فلوسي، واحد ال partie من ال salaire فيا انا، سواء كان عندي باك، سواء كنت داخل ب sixième، سواء كنت داخل بالمعارف، سواء كنت ماستر، سواء كيف ما كنت. donc واحد الجهة كتشوف ان قيمتي تساوي 3000 درهم، 7000 درهم، 10000 درهم، غتكون خدمة عاطيك. 15000 درهم، عرف بانه كاين واحد الخدمة اخرى تعطيك اكثر. ديما الشركة الاولى اللي كتشدك، non، هي حتى هي كت profiter منك، ديرك حساس plus ou moins، وعارف بان كاين واحد الجهة اكثر. ديما خصك تبيع راسك. انا قلت لكم مبابي، هالاند، كريستيانو، ميسي، القيمة السوقية ديالهم كتلعب، ça dépend جوج ديال الحوايج، يعني الاعلام ديالو شحال كيهضر عليه، ثاني حاجة الفروق اللي كاينين، تشيلسي، ساوثهامبتون. الا كانت باغا هاد الفرقة وهاد الفرقه، الفرقه ديالو شنو كدير لك؟ كتبغي تغطي. شو دابا مبابي شنو كيديروا عليه؟ ولا هو فوق باريس سان جيرمان، هو اللي كيحرك لهم الاعلام الفرنسي، اي صحيفة كتكتب عليه. donc باغيين يشدوه، donc خاص مبابي يشدوه باكثر اغراء. donc باش دوز من A ل B خاصك جوج ديال الحوايج كيف ما قلنا حنايا: تستغل ال salaire ديالك باش تقرا، ديك القراية ديالك تحاول توظفها في واحد المشروع صغير. هذاك المشروع يبدا page فيسبوك، كدير واحد le réseau، وان بما ان هذا السيد هذا خدام ليا في la livraison، هذا السيد هذا خدام في ال closing، في ال marketing، انه كيطرق ليا، وهذا السيد هذا خدام لنا في ال tracking، كيجيب لنا معلومات، كيجيب لنا ناس. donc هاد الثلاثة هادو، انا والرابع، انا هو ال CEO، انا هو ال founder، كنتجمعوا باربعه، كنمشيو نديروا ال statut ديالنا، الصفة القانونيه. خويا عندك شركتك بخير، وهذيك الشركة خويا كتبقى غادا وكتكبر، كتكبر، كتزيد هذا، كتزيد هذا، ما عندناش فين، نمشيو لواحد البلاصة اخرى كبيره، غادي نزيدو ناس اخرين، نزيدو الات اخرى، نزيدو PC يات اكثر، وغادي وليتي اخويا شركتك ودزتي معنا الرقم B. B ما كيعنيش انني غادي نفيق وقت ما بغيت ونعس وقت ما بغيت ونخدم وقت ما بغيت. B كيعني الالتزام، B كتعني التضحيه. سيروا شوفوا اي محامي او اي طبيب، اي dentiste، اي واحد سيد عنده محل، راه الا ما خدمش راه ما كيتخلص، الا ما حلش الكراج، الا ما حلش الحانوته. شوف داك السيد تبارك الله اللي كيفورني، اللي مشى سمح في بلادو وجا حتى لعندك لمدينتك وحل واحد المحل، راه الا ما حلش نهار راه ما غاديش يتخلص. عزيز عليه عنده التزامات، كاين الناس ديال الموناضه كيجيو، الحليب كيجي، عنده التزامات خصو يخلص، كاين بزاف ديال الناس خصهم يجيبوا ليه les bons. donc التزامات راه مسؤولية كثيره، راه شيكات. B يعني راه غتسيني، غتدخل في engagement، تخدم معاك ناس، هذاك ال livreur عارو على من دير معاه ال contrat، تولي كتخلص هذاك السيد اللي راه غدير معاهم الوراقي. B هو مشوار خاصو تضحيات، هو مشوار ماشي ساهل، ولكن المشوار زوين وغتستمتعوا فيه ديال بصح. القراية سيدنا، كنوصيكم بالقرايه، القرايه، واي حاجه، اي حاجة ما عرفتوهاش بحثوا، وياكم تبعوا الطريق السهلة ديال انني هاد اللعيبة ما عارفهاش، فلان دير formation عليها، نمشي مقدم ولا يا راس الطارو. لا، ماشي هكا، ماشي اي حاجة ما فهمتهاش نخلص فلوس باش نفهمها. حيدوا هاد العقليه، الله يرحم لكم الوالدين، بعدوا من الطريق السهله. واش غير حيتاش انت عندك فلوس ما فهمتيش حاجة تمشي تشريها؟ لا يا صاحبي، ما غتعلمش هكا. اللي كيعلمنا الالم، اللي كيعلمنا الحرمان، اللي كيعلمنا الانتظار. شكون هو الانسان اللي غيستمتع بهذا المنظر؟ هو الانسان اللي كان محروم، كان مزير، كان في بيت واحد ما كيخرجش، ملي غادي يجي غادي يرتاح. donc انت باش تستمتع باي حاجة تعطل وتعذب vraiment، وحس بداك العذاب وتألم. هذاك الالم غادي يبدل لك داك الجلدة ديالك وغادي يقصحها مزيان، باش نهار غادي تخرج، غتخرج وانت كتستمتع وكتعطي كل حاجة حقها. سيدنا ما تزربوش، هذه الحاجة الاولى، اعطيو كل حاجة حقها. الصبر، الصبر راه عضلة في حد ذاتها. الحاجة الثانيه، ملي غادي دوزو ال B ان شاء الله، عينكم غتكون على ال C عاوتاني، هو انني كيفاش هاد الشركة رد على شكل système. الشركة ماشي هي انه marketing produit، non، الشركة هو système. يعني كيفاش اي حاجة في الدنيا غتدخل لعندي غادي نبيعها، غندوزها من واحد ال système غادي تخرج. كيفاش اي حاجة غادي تعطيها ليا غنرد على شكل service وغادي تخرج. غير تيزر، باش تدوز من ال B ل C خاصك نتايا ما تبقاش صايق، تخلي واحد الانسان يسوق بلاصتك. كاين واحد الانسان كيقول لا، انا خدمتي انا اللي عارفها، بحال دابا مول الحانوت يقول لا لا لا، انا خصني نقابل la caisse، ما نجيبش شي واحد نوخ. ما عمرك كتكبر، انت خصك تختار. donc خصك دوز لواحد المرحلة اخرى، وهي اللي ان شاء الله غادي نعلم لكم في الفيديوهات الجايين. الانسان اللي يلاه دار واحد ال projet صغير freelance او auto-entrepreneur في projet صغير، دوزو لواحد projet كبير، ça marche براقي، تلقى الناس اللي يعاونوك، شنو هما الحوايج اللي خصهم يكونوا في الموظفين ديالك، كيفاش انت خصك تختار باش ديك الساعة تقول لهم فلان انت غتسوق وانت غتكلف ليا بكل شيء وانا غادي نريح نبدا نشوف من بعيد، ça marche. ولكن راه تقول عليا واخا كنشوف من بعيد، حيت كلشي بال tempo ديالي انايا، انا هو المدير التنفيذي، ça marche. متفقين؟ alors نخليكم سيادنا، تهلاو لي في راسكم. كان معكم mentor اناسي كيلو بارادوكس، ونتمنى هاد la vidéo هادي ولا السلسلة تبارطاجيو مع ال maximum ديال الناس، ونشوفكم في la vidéo الجاية ان شاء الله. تحياتي لكم.